إذن كانت الطرقة لسرقة المقدم عمر الكحلاوي. محمد بن سلمان الغدور هيكون من وراه محمد الحمر، من وراه حسن المقدادي، عثمان المبروكي، وليد علوة واحد الخير من ورانا. بالنسبة سميتو ارجع اللور، خلي السربات اللي ناصبين كندوي معاهم. بالنسبة سميتو ارجع اللور، تتحق نوبتو، كل عقل على صاحبه. والله الخيانة مول الخير. إذن دائما نذكر الحضور الكريم والجمهور اللي حاضر معنا، اللي اتت معنا هذا الفضاء وهذه الجنابات ديال المحرك، هذا المنظر الجميل اللوحة الفنية في جماعة البراشوه في مهرجانها السنوي. مرة أخرى نرحب بكم باسم المجلس الجماعي لجماعة البراشوه وباسم مدير المهرجان ورئيس الجمعية ورئيس الجماعة السيد رشيد قدراوي. كنرحبوا بالجميع. شكر الى السلطات الاقليمية والسلطات المحلية في شخص السيد قائد جماعة البراشوه، رجال الدرك الملكي، الناس المساعدة، الناس ديال الاسعاف، الناس اللي كانوا كيطلبوا بالرشاد. كنشكروا كذلك الجمعية ديال الانقاذ الاسرة والمجتمع اللي كتقوم بالاسعافات الاولية، وكنشكروا كل من حل وارتحل باش يأتي معنا هذا الفضاء. اذا نرجعوا لنقطة الانطلاق مع سربة المقدم محمد الأحمر. عندنا محمد بن سلمان الغندور، محمد الأحمر. محمد بن سلمان باقي في المحركات، مشى محمد الأحمر. النوبة اللي عندي الله يرضي عليكم ما تبقاش تعطوني في إشارة خاوية. كان عمر كحلاوي هو اللي داز دابا، عمر كحلاوي من وراه محمد بن سلام الغندور، من وراه محمد الأحمر، حسن المقدادي. هادشي اللي خاص يكون في المحرك. كاين فما كاين عطيني عمر. كاين في لما كانت الطلقة موفقة ورائعة لإصابة المقدم محمد بن سلمان الغندور. محمد الأحمر على بركة الله. ديما غادي يسمع سمير القدم يهز الكلام باش نبقى غادي في الترتيب، باش نعرف شكون واقف انا تما، باش ما كانش المقدم اللي عنده النوبة يرجع له. والله محمد الأحمر غيكون من وراه حسن المقدادي، عثمان المبروكي، وليد علوة، ياسين بي اللي سمع سميتو واحد الخيل. كان على العودة تيجري عنه. تيجي عند الشباب يجيب الهاني يجيب ايوا راه لما كانت الطلقة موفقة لإصابة المقدم محمد الأحمر من جماعة محمد الحديدي. عندك عادة على بركة الله، غير سهل انا كنشوف منها. تحية خاصة سيمينون تويدا ومن هنا العامر سلا بخير هاني عمرك ما بنتيش عندنا. مرحبا مرحبا، الله يبارك فيك. ميسي ديال سلا. حسن المقدادي على بركة الله لأن السخر دائما من وراه عثمان المبروكي، وليد عليا، ياسين القوي، نزار البوكي. بالنسبة سميتو واحد الخاي ديالو المقدمين اللي ضاربين الطلقة الاولى يبقاو في اتساع تنعيطوا تكملوا الطلقة الاولى باش نمروا الطلقة الثانية ان شاء الله. ما بقاش لينا بزاف، بقاو لنا شي 8 السربات غادي ندوزو للطلقه الثانية ان شاء الله. بقاو تيسعين مع راسكم كتفرجوا، اللي عيط كيف سميتو يدخل. سلام طلقة موفقة لسربة المقدم المبروكي عثمان المبروكي. كيصلح كما كنقولوا، كيصلح الطاقة ديالو. كانت مقهمه طائشه ولكن المقدم خدم الذكاء ديالو وبقى غادي بالسربه ديالو، ما تابعش الطاقة وخرج الطاقة ديالو. مشكور المقدم عثمان المبروكي. معليش المقدم. طرقة موفقة وصرفت المقدم وليد عليا، وليد عليا جماعة عين السبيت. وتحية خاصة للحاج عليا وبصحتك الحاج. عطينا المحرك. إذا كنذكروا الجمهور اللي حضر معنا، كاين الناس اللي غير دايزين مع الطريق وكيوقفوا كيتفرجوا، كنخبروهم أننا كنتواجدوا الآن في حلبات الفروسية التقليدية بجماعة البراجوة اللي كتحتضن هذه العروض الشيقة من التبوريدة اللي كتندرج في إطار المهرجان السنوي بجماعة البراجوة اللي كيتزامن مع ذكرى ثورة الملك والشعب وعيد الشباب. إذا كنرحبوا بالجمهور اللي حاضر معنا. يلا ياسين دخل العيب، يلا ياسين قوي صربة الوداية مدينة الرباط على بركة الله عبد الله سخر. نزار بوكي حط الخير ديالو، هشام مهداوي، سفيان المعمري، كريم بن سعيد. ندوزو الطلقة ان شاء الله التالية. تقدم ياسين الدنيا، ياسين الدنيا مشكور. سربت الولاية دير قاسم مدينة الرباط. ودابا كانت هذه طبعا تحية للمنابر الاعلامية اللي حاضرين معنا وكيوثقوا معنا مشكورين انهم كيقربوا المشاهدين عبر البث المباشر هذه العروض الشيقة اللي كتندرج في اطار المهرجان السنوي لجمال ادريس اغبال. ثلاث اغبال والله الكتب الشاب يسخلف. وتخوات وتعد الحاج بوكي دواس امسحتك البوركي محمد. توليداتك بالصحة والراحة. طرقه رائعة وموفقه. اذا الصربه المالية هي صربه نقدم هشام المهداني. يلا نقدم هشام على بركة الله. عاد تيلعب انا فرق فيه بزاف، تيلعب بزاف. شد شد شو هما اللي خايف. إذن كانت الطرقه في صربه المقدم هشام المهداوي من ولاية اغبار كذلك. اذا نمشي مباشرة الى جماعة سيدي يحيى الزهير الرابعة مع صربه المقدم سفيان العمري. اعطيني الخلال العمري. عمري سفيان. تعال عندنا. اذا كاين شي عادة يلا من العادة خذ العادة ديالك، خلينا ندوزو الترتيب ديالك. إذا كانت الطاقة موفقة لسرقة المقدم عمر الكحلاوي. أعطينا الغرض بسرعة، نمشي مباشرة إلى سرقة المقدم سفيان المعمري جماعة سيدي الربا. أعطيني مخلص سفيان. شكرا على بركة الله ديالك الدعم سخر. كريم بن سعيد بن الحاج بن سعيد يعطي الخير ديالو. محمد بوسعيد يدوز. إذا كانت البطاقة موافقة لسرقة المقدم سفيان المعمري من الربعة جماعة سيدي يحيى زعير. عطينا كنقدم بسرعة. عرض كان عندك جميل، عطينا قيم الجمالية ديالك، تعطينا بسرعة. إذا آخر صربة في السلسلة الأولى من طلقات البارود. وهذه Yeah. وهذه ندوزو السلسلة الثانية من الطلقات. هذيك العادة تقول جميل جميل. البحر بسرعة المقدم. أما الآن غادي نمشيو للسلسلة الثانية من الطلقات مع سرقة المقدم محمد بوسعيد. عطينا الكبار المقدم. طلقة موفقة لسرقة المقدم محمد بوسعيد. حاج محمد الكندوزي على بركة الله، خويا معاك الله يسخر. إذا كانت هذه طلقة لسرقة المقدم الحاج محمد الكندوزي. يلا الحاج محمد بصحتك، إلى الغد إن شاء الله على الساعة 10. غدا لنا لقاء الحاج الكندوزي بصحتك، إلى المحرك. غير ساكت السهم حيد حرك لك شوية تبدا معنا. يلا السهم غالي على بركة الله. هذا خرج خير من الجنب عبد العزيز، خرج خير من الجنب.